سلام عليكم، سلام سلام، شرفنا بحضوركم يا ضيوفنا الكرام. تابعوا معنا حصريا حفلات عمو يزيد بولاية غرداية تحت شعار لنعش معا في كنف السلم والأخوة يا أطفال. سلام عليكم، سلام سلام، شرفنا بحضوركم يا ضيوفنا الكرام. العم يزيد يرحب بكم وألف تحية يهديها لكم. شكون اللي يقدر يقول لي وقتاش اليوم العالمي للغة العربية؟ 18 ديسمبر. أسرتي لما نلتم فيها أغلى أم، وأبي ربي يرعاه، إخواتي ما أحلاهم. أسرتي لما نلتم فيها هذه المرة حفل مدينة زلفانة. إخواتي ما أحلاهم. أمي نورتي دربي يا أحلى ما في الدنيا، حبك ساكن لي قلبي، ساكن روحي وعيني. شكرا يا عمو يزيد ومرحبا بك في زلفانة، وشكرا على كلش، فرحتنا بزاف. شكرا عمو يزيد. اكتشف التطبيق الخاص بحصة مع عمو يزيد. حمل التطبيق من ال Play Store بكتابة عمو يزيد بالعربية أو باللاتينية. بعد التحميل فعل التطبيق واكتشف كل اللقاءات، كل الحصص، كل الحفلات وأكثر.